لم يكن الذين كفروا علينا بمسجدهم مفكين حتى تأتيهم البينة ورسول من الله يذكر الله في أعينهم طيبة ولا تخرج الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة وما أمروا إلا ليعبدوا مخلصين له الدين حنفاء ولا يملكون الزكاة وذلك دين القيمة إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات